من عيلة كويتية محافظة اتعرضت للتريقة من صحابها في مراهقتها، وعانت من زيادة الوزن، ووالدتها توفت من غير ما تشوفها. محطات مؤثرة في حياة روان بن حسين. نجاح كبير حققته البلوجر الكويتية روان بن حسين في مجال صناعة المحتوى، فقدرت روان تحجز لنفسها مكانة خاصة وتجذب المتابعين والمتابعات بمحتوى مميز بتقدمه على السوشيال ميديا، فتحولت لواحدة من أهم المؤثرين والمؤثرات على السوشيال ميديا. لكن اللي ما يعرفوش كتير من المتابعين إن النجاح اللي وصلت ليه روان بن حسين ما كانش بالساهل، ومرت بحاجات كتيرة عشان تحققه. فيا ترى إيه هي المحطات المؤثرة في حياة روان بن حسين؟ البداية مع طفولة روان بن حسين. روان نشأت في عيلة كويتية محافظة ومتدينة، وكانت قريبة جدا من والدها ووالدتها، وليهم فضل كبير جدا عليها. لكن رغم الحب والدعم الكبير اللي خدتهم روان من عائلتها، اتعرضت للتنمر في مراهقتها، لأنها في الفترة دي كانت بتعاني من زيادة الوزن، فما كانتش بتقدر تلبس زي باقي البنات، وكانوا دايما بيتريقوا عليها بسبب شكل جسمها. فأكتر من مرة كانت روان بترجع تعيط لوالدتها وتطلب منها تغيير المدرسة بتاعتها، لكن لما الموضوع اتكرر والدتها طلبت منها ما تبقاش ضعيفة وتواجه صحابها وتتغير، وخدت روان تريقة صحابها عليها كدافع ليها، وقدرت تخس وتحافظ على لياقتها ورشاقة جسمها، وبقى كل اللي اتنمر عليها زمان عايز يشوفها ويتصور معاها دلوقتي. وقدرت روان بن حسين تتحول مع الوقت لعارضة أزياء وبلوجر ناجحة، فبدأت خطواتها الأولى في عالم البلوجرز والشهرة بنشرها لتفاصيل المرحلة اللي خست فيها وزنها، وعملت وقتها تحديات على انستجرام، فبدأت تتعرف بين المتابعين وبقت بتشاركهم صورها، فتحولت لعارضة أزياء وبلوجر مشهورة لحد ما قدرت تعمل دار أزياء خاصة بيها وسميته اون ذا لوك، وبقت بتشتغل مع مصممين كبار في الأزياء، ومنهم المصمم المشهور تيد كيبر. كمان روان تحولت لوجه إعلاني مهم لأشهر الماركات العالمية منها ماك وميبيلين، ودلوقتي بتشتغل روان في مجلة فيلفت وعايشة في لندن، لكنها لسه محافظة على تقاليدها العربية مع انفتاحها في التعامل مع عالم البيزنس. بداية الأزمات اللي مرت بيها روان كان انفصالها عن جوزها اللي كان بيجمع ما بينهم الحب والتفاهم، خاصة ان كان في قصة حب ما بينهم ومتشابهين في الصفات لحد كبير. لكن مع مرور الوقت وبعد ما اتجوزوا بدأت تظهر من كل واحد جوانب تانية، الاتنين ما قدروش يتعاملوا معاها فقرروا ينفصلوا. لكن روان بتعتبر تجربتها ناجحة لأنها دلوقتي بتربي بنتها بشكل أفضل، وتغيرت شخصيتها للأفضل كمان، فقدرت روان تحول الأزمة اللي مرت بيها لحاجة إيجابية. أما الأزمة الكبيرة اللي مرت بيها روان هي وفاة والدتها، واللي كانت مقربة جدا ليها، لكن والدتها وقتها كانت تعبانة ومريضة جدا واتنقلت للمستشفى، وكانت وحيدة من غير بنتها. وقتها حست روان بالعجز لأنها ما كانتش قادرة تعمل لها أي حاجة، ووالدتها توفت وما قدرتش تودع والدتها قبل ما تدفن، لأن وقتها ما سمحوش لروان أنها تدخل الكويت بسبب قوانين اللقاح اللي أخدت روان في الإمارات والكويت ما كانتش معترفة بيه.